من دابا غتبداي، من دابا، من هاد الشهر هذا، مني يخرج رمضان ان شاء الله غتبداي. شنو غتبداي؟ غتبداي التحدي ديال مصروف رمضان الجاي ان شاء الله باذن الله. غادي تحطي تحدي رمضان في اخر رمضان، في هاد اخر رمضان غتحطي التحدي. داكشي علاش قدرك الله ولا على حساب ميزانيتك، على حساب ميزانيتك غتحطي 50 درهم، 100 درهم، على حسب الميزانية ديالك. كل شهر غتحطي على حسب الميزانية ديالك. شفتي هاد العام الغلا كيف داير؟ الغلا بزاف بزاف بزاف. ايوا جمعي راسك وحطي تحدي كل شهر، كل شهر غتحطي 100 درهم، غتحطي 50 درهم. هاد الشهر تحطي 50 درهم، شهر الاخر 50، شهر الاخر 50، باذن الله حتى يجي رمضان الجاي غتلقاي ديك البركة غادي تعاونك. اولا 100 درهم، 100 درهم هاد الشهر، 100 درهم الشهر الاخر، 100 درهم. غادي تمشي على حسب الميزانية ديالك، شنو عندك في الميزانية ديالك. ما تخليش هاد الغلا اللي عشناه هاد العام يأثر عليك ولا يخليك ما ديريش الطابله ديالك كاملة ديال رمضان. المهم هاد العام كاين الغلا بزاف بزاف بزاف، والله اعلم العام الجاي. المهم حنا غنديرو التحدي ديال كل شهر، غادي نحطو على حسب الميزانية ديالنا. غادي نحطو كي قلت لكم، اللي بغات 50 درهم، اللي بغات 100 درهم، كل شهر غتحطيها، ما غاديش تشوفي فيها، ما غتخدميها بها ما حتى حاجة، غير حطيها وخليها حتى يجي رمضان ان شاء الله العام الجاي. بالنسبة للاخت اللي قالت لي على حسب الميزانية العامة، ها هو اختي اول درس هو هذا ديال رمضان، غتبدايه دابا من هاد اخر رمضان هذا غتبدايه ان شاء الله، وغتبقاي تحطي كل شهر كل شهر. هانتي غتهناي من مصروف ديال رمضان، ماشي غتهناي صافي غيجيب لك كلشي، ولكن غيعاونك. المهم غنديرو التحدي ديال رمضان باذن الله.